طيب انا دلوقتي عايز اعمل اسئله على مين؟ على العيله. الجزء ده كله، كل الجزء ده كده مراجعه على الجمله الاسميه والملكيه والفعليه وضمير الملكيه. يعني انا دلوقتي براجع لك على كل ما سبق دراسته. تمام كده. في بس حته هنا عايز اقولها، ان انت هنا ممكن تشيل الفاعل، ممكن تشيل الفاعل وتحط ضمير او العكس. خلاص كده. يعني انت مثلا بدل ما تقول مثلا يعني بدل ما تقول مايني موتا هايست علا، ممكن تقول زي ايست علا وخلاص. تمام. طيب خلينا نجيبهم كده سؤال سؤال. هنا wie ist deine Familie؟ wie ist deine Familie؟ هي عيلتك عاملة ازاي؟ فانت هتقول لي meine Familie ist groß oder klein. groß كبيرة، انا عيلتي كبيرة. ممكن تقول لي عيلتي klein ايه، صغيرة. خلاص. وزي ما اتفقنا الجزئية دي هي حاجة نسبية، يعني لو اقل من أربعة مثلا، أربعة فأقل قول لي klein، أكبر قول لي groß. فزي ما انت شايف يعني. طب السؤال اللي بعده wie heißt deine Mutter؟ wie heißt deine Mutter؟ خلاص. هي مامتك اسمها ايه؟ هي مامتك اسمها ايه؟ خلاص كده. طب هنا ليه قلنا دايني؟ هنا ليه قلنا دايني؟ ليه قلنا دايني هنا؟ ليه؟ لان موتا الارتكل بتاعتها مين؟ دي. خلاص كده. فقلنا ايه؟ دايني موتا. طيب انت عايز تقول لي مايني موتا هايست علا، مايني موتا هايست علا، شغال. عايز تقول لي مايني موتا ايست علا، شغال. عايز تقول لي زي ايست علا، برضو شغال. عايز تقول لي علا بس، شغال. خلاص. زي ما اتفقنا ان دي محادثة، انت وصل لي المعلومة وخلاص. طيب السؤال اللي بعده، انت عايز اقول لك دلوقتي هو اسم باباك ايه؟ اسم باباك ايه؟ Wie heißt dein oder ihr Vater؟ Wie heißt dein oder ihr Vater؟ هو انت اسم والدك او اسم والد حضرتك ايه؟ ليه هنا حطينا dein وحطينا ihr؟ خلاص. لان فاتا الارتكل بتاعته der. خلاص. طيب انت هنا ممكن تقول لي ايه؟ ممكن تقول لي mein Vater heißt احمد. ممكن تقول لي mein Vater ist احمد، يعني تجيبها بالجمله الاسميه. هنا احنا جبناها بالجمله الفعليه. خلاص. ممكن تقول لي er ist احمد وخلاص. ممكن تقول لي احمد وبس، وما ما تقعدش ايه تتكلم كتير. طيب السؤال اللي بعد كده، عايز اقول لك هو انت عمر مامتك كام او عمر باباك كام؟ فهنا هقول لك wie alt ist deine Mutter؟ wie alt ist deine Mutter؟ ليه قلنا هنا deine Mutter؟ لان موتا الارتكل بتاعتها دي. طب هنا dein Vater، dein Vater ليه قلنا dein Vater؟ خلاص. لان فاتا الارتكل بتاعته der. حد عنده مشكلة؟ هنا زي است هي، زي است هي عندها. يبقى مثلا ممكن تقول لي زي است مثلا ايه 45 Jahre alt. هنا ممكن تقول لي ايه است وتحط العمر عادي. طيب بعد كده لو انا عايز اقول لك هو انت عندك اخوة؟ عندك اخوة؟ كلمة اخوة دي اللي هي جيش فيستا، جيش فيستا اللي هي مين؟ ولاد وبنات. خلاص كده. جيش فيستا اللي هي مين؟ ولاد وبنات. طب هنا انا هقول لك هاست دو، هو انت عندك هاست دو، هو انت عندك جيش بيستا، هو انت عندك اخوه؟ طب ممكن اقول لك ايه؟ هابن زي، هابن زي جيش بيستا، هو انت عندك حضرتك عندك اخوه؟ طيب والله انت عندك بقى اخوه، هتقول لي ايه؟ يا ich habe مثلا drei Brüder und eine Schwester. والله انا عندي ولاد ثلاث ولاد مثلا. zwei Brüder، acht Brüder، حط الرقم اللي يعجبك حطه هنا. und eine Schwester، وعندي أخت واحدة. طيب أنت دلوقتي عندك أخ واحد، هنقول ich habe einen Bruder، ich habe einen Bruder. ليه هنا قلنا einen Bruder؟ عشان Bruder الارتكل بتاعته der. ولو نفتكر قبل كده قلت لك ان اي كلمة الارتكل بتاعتها der، الارتكل بتاعتها der وجاء قبلها فعل، بنكتب اينن وبنكتب كاينن، بنحط اي ان. طيب ممكن تقول ابا keine Schwestern، وانا ما عنديش اخوات بنات. ابا ولكن keine Schwestern، ولكن انا ما عنديش ايه؟ اخوات بنات. هيجي واحد يقول لي طب ليه ما حطيناش هاب هنا؟ ما هي هابا موجوده اهي. خلاص. ودي جمله واحده، فهي هابا واحده كفايه. طيب انت ما عندكش حد خالص، ما عندكش اخوات خالص، هتقول لي nein ich habe keine Geschwister.
Nein, ich habe keine Geschwister. طيب السؤال اللي بعده انا عايز اقول لك هو عمر اختك او عمر اخوك كام؟ هتقول لي wie alt ist deine Schwester. Wie alt ist deine Schwester؟ هو انت عن عمر اختك كام؟ طب عمر اخوك wie alt ist dein Bruder؟ Wie alt ist dein Bruder؟ طب هنا زي است او ايه هي است. خلاص هنا هتحط العمر للبنت وهنا هتحط العمر ايه للولد. طيب السؤال اللي بعده اللي هو الوظائف. خلاص ممكن اقول لك ايه ده سؤال جديد عن الوظائف. Was arbeitet was arbeitet dein Bruder؟ Was arbeitet dein Bruder؟ هو انت اخوك بيشتغل ايه؟ خلاص وممكن اقول لك ايه was arbeitet deine Schwester؟ was arbeitet deine Schwester؟ هي انت اختك بتشتغل ايه؟ طيب هنا was macht deine Bruder beruflich؟ وممكن اقول لك was macht deine Schwester beruflich؟ السؤال ده احنا خدناه قبل كده. فانت هتقول لي ايه ist Lehrer sie ist ايه Lehrerin. طيب السؤال بتاع العمر متكرر تاني. Wie alt ist dein Großvater؟ هو انت جدك عنده كام سنة؟ Wie alt ist deine Großmutter؟ هو انت جدتك ايه عندها كام سنة؟ هتقول لي sie ist و او ايه او er ist.